سلام، مساء الخير عليكم. كالعادة من بازار نجم مود، جمعة مباركة les clients تاعنا. كالعادة من بازار نجم مود جيناكم ب live جديد. عن بالي طولنا عليكم هذه المرة بزاف. جيناكم اليوم ب live جديد، سلعة جديدة، موديلات جدد، عفسة خفيف خفيف تاع العيد. جبنا لكم l'arrivage تاع العيد الكبير ان شاء الله. كيما على بالكم بلي العيد الكبير تاع عفسة خفيفة، ماهوش تاع حاجة chargée. جبنا لكم des modèles simples وخفيف وباهيين، موديلات والسعر في متناول الجميع. نحب نذكركم بالمحل. المحل متواجد في سطيف طنجة، route سيلاق، بازار نجم مود. المحل يفتح من 8:30 تاع الصباح حتى 8 تاع الليل. خدمة التوصيل متوفرة 58 ولاية. مرحبا بكم، بارطاجيو معايا live عطا معايا. نبدا نعطيكم لكم l'arrivage جديد تاع العيد. نبدا لكم ب les ensembles تاع البنات. هذه خاطر درنا لكم الطابق الارضي برك اللي فيه السلعة، السلعة كلها هبطناها. الطابق الاول وكل راهو فرغان. نبدا لكم بقش البنات. السلام عليكم. شوف، نبدا لكم ب les modèles تاع البنات. عندي style هذا رايح شوية style تاع sport، الاعمار متوفرين، les couleurs كذلك. كيما هذا les tailles فيه من 8 سنين حتى ل 14 سنة. موديل جديد، ال tissu تاعو حاجة مليحة في ال coton، موديل هايل. هذه السلعة اللي راني نعت لكم فيها كيما راهي جديدة، ما كاين حتى موديل قديم، l'arrivage كل جديد. كاين هذا ثاني موديل ثاني بزاف مليح، ثاني فيه les tailles من 8 سنين وطالع حتى 14 سنة. لباس هذا بالنسبة للبنات الوفيات يجيهم، ما يجيهاش ضيق ولا تكون فيه à l'aise. حابة نذكركم خدمة التوصيل راهي متوفرة 58 ولاية، يعني اللي عندها حابة تكونفيرمي لا حاجة ولا le prix تاع حاجة ولا دير commande، بعدها غير تاكد برك دز في la page يوصلوها لها، تكونفيرمي من la commande توصلها. شوف، هذو فيهم les tailles من 8 سنين وطلع، les tailles كامل متوفرين، les couleurs تاعهم ثاني الله يبارك بزاف هايلين. سنا الله يبارك l'orange وال vert drapeau هما اللي راهم tendance. شنو كاين des couleurs ثاني اخرين بزاف ملاح. كيما هذا الموديل هذا وين دخل موديلو بزاف مليح، سروال جين مع ال pull تاعو شوية court. شوف كاين هذا ثاني موديل ثاني الله يبارك بزاف هايل، 3 pièces. شوف السروال يجي شوية large، هادو ما يتلبسوش السراول طوال، يتلبسوا شوية les pointes à cheville style bermuda. بارطاجيو معايا ال live برك باه يطلع تقريبا نزيد نعطيكم السلعة كاملة. l'arrivage هذا كل تحط جديدة، ما كاين حتى موديل قديم. بالنسبة les robes salopettes اللي راهم يحوسوا، هادو ثاني الاعمار ثاني متوفرين فيهم من عامين حتى 9 سنين. عندي هذا ثاني موديل مليح، عفسه خفيفة وباهي، jupe مع sac à dos تاعها. les tailles ثاني فيه من 2 حتى ل 5. شوف هذا ثاني، شوفوا موديل هايل ثاني فيه les couleurs، عفسه خفيفة ثاني موديل بزاف مليح. هذا فيه les couleurs وفيه les tailles ثاني من عامين ل 5 سنين. les couleurs تاعو كاين في الموف، نعم هاو ثم l'orange، وفيه ال vert، هذا ال vert clair، وفيه ال vert fuchsia. ثاني الله يبارك نوعية جد ممتازة، ثاني coton حاجة خفيفة. كاين هذا ثاني موديل ثاني مليح، شورت جاي la marine مع ال pull تاعو. اللي حابة تكونفيرمي برك على ال prix دز برك في la page دوك يريبوندي لها تدخل على ال prix. انا juste نعطيكم هكذا وانتم كونفيرميو على ال prix بابا. شوفوا هذا ثاني موديل هايل. يعني les modèles اللي راني نعطيكم كلش في الخفيف، ما كاينه حتى عفسه هكذا تاع عفسه ثقيلة ولا، كلش خفيف في الخفيف. شوف الله يبارك. ام عبد الباسط يعطيك الصحة، مرحبا بيك. ام شكيب بارطاجيو معنا live برك، خليو الناس اللي مازال ما شافوش. على بالي كنتو هارجين مع تلبية مع الاختبارات تاع واسمو، ان شاء الله ربي يوفقهم كامل، نزلوا تاع الباك ان شاء الله ربي يفرحهم. شوف هادو اللي حوسوا على les pantalons larges ثاني هام فيهم les tailles فيهم les modèles كيما العيد الكبير وكل تاع عفسه خفيفة وجاي الصيف. يعني les pantalons هادو larges كاين بزاف يقول لك large وما ها والجين، هادو les ensembles هادو. شوف. هادو اكل les pantalons تاعهم large وخفاف، ال tissu تاعهم من المليح، ما يشرب ما يدير خمله ما والو، يعني اغسل واقلب. كاين بزاف تقول لك يشربوا منه، يعني خدمناه كل عام jamais لا شكاو منه، موديل بزاف مليح. les couleurs تاعهم ثاني الله يبارك يسخفوا، تشوفوهم في اللبسه ثاني بزاف مليح، وكنا عارفينكم كي يتلبسوا. شوف هذه ثاني موديلها بزاف مليح، هذه فيها من 10 سنين حتى 16 سنه، فيها الكبيرة وفيها صغيرة. ميما ريما المحل متواجد في سطيف طنجة وتسيلاك، سطيف طنجة وتسيلاك فوق سامسونج، بازار نجم مول. شوف كيف يتلبسوا. ساعات كي تشوفوها مع الكاكدا ما تبان لكمش، بصح كي تتلبس باش تبان. شوفوا هذا ثاني les couleurs تاعهم ثاني الله يبارك يسخفوا بزاف هايلين. هذا في les modèles اللي كنت نعطيكم اللي جايين في style شوية sportif اللي كنت نعطي لكم ثاني، ها هم. شوف وهذو les pantalons تاعهم جايين large، عفسه خفيفة هكذا يعقبوا بها العيد ويقعدوا ثاني يعقبوا بها الصيف. موديلاتهم بزاف هايلين، même les couleurs بزاف ملاح، يخرجوا على سمينه ويخرجوا على وحده ضعيفة. هذو ثاني تاع les tailles الكبار ثاني هاهم متوفرين، ثاني فيهم حتى 16 16 18 يلبسوا حتى les tailles الكبار، parce que les pantalons تاعهم شوية élastiques مع les pulls تاعهم جايين شوية في ال large. les couleurs ثاني ما نحكي لكمش بزاف هايلين، يعني اشكال وانواع les modèles هايلين. تشوفي موديل تقولي موديل. بالنسبة ثاني اللي راهم يحوسوا على les robes style foulard، كاين في الموديل هذا اللي جاية salopette jumpsuit، وكاينه في la robe تاعها. الاعمار كذلك متوفرين ثاني هذو من 8 سنين وطلع لباسين، حاجة مليحة ثاني ترك، نوعية ثاني جد ممتازة. شوف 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 هذه ثاني فيها les tailles، فيها الكبيرة وفيها صغيرة، تتبدل غير منها. هذه جاية bretelles و la robe الاخرى جاية مسكره. عندي ثاني هذا l'ensemble ثاني بزاف مليح، احكم نشوف هكذا صح. هذا ثاني موديل بزاف مليح، 3 pièces chemisier مع la veste تاعها والبونطالون تاعها يجي شوية slim وال sac، موديل بزاف مليح يتفرغ غير في motif. هذا فيه les tailles، فيه من 6 سنين حتى 12 سنة. تحاوس ثاني في ال large، كاين ثاني الموديل هذا ثاني بزاف مليح، بونطالون تاعو جاي style jupe mais هو بونطالون في ال large. هذا بقات لي في la couleur، غادي بقاو لي زوج حبات الاخرين. deuxième modèle تاعو ها، شوف هايل ثاني هذا في l'original، موديلو بزاف هايل، عنده لبسه مش normale. هي الحاجة كتعود مع الكاع راهي ما تبانش، كي تتلبس تبان. اللي ما لقات عندها شوية صعوبة في الاختيار مش مشكل، تجي لل magasin برك نعاونوها في الاختيار، تخير الموديل اللي يعجبها وتخير ثاني الحاجة اللي تخرج على بنتها واللي جاها باهيه، سواء في قاش البنات ولا في تاع الدراري. ياسمين ربي يحفظك، ماشي اختي ام محمد يعطيك الصحة. بارطاجيو لي live برك وطلعوا معايا live عايشكم. شوفوا هاي ال salopette اللي كنت نعطيكم فيها، موديلها بزاف مليح، كي تتلبس ما تبانش بلي هاي salopette. شوفوا الله يبارك la coupe تاعها بزاف مليحة، genre باهيه باهيه، هاي تبان هكذا une robe كيما راهي، mais هي راهي salopette. ثاني التركوات ما يحوسوا ثاني على التركوات تاع البنات، ثاني التركوات تاع البنات ثاني متوفرين. les pantalons ثاني كاينين، كاين هذا البرادا ثاني سخف. شوف فيه سنا راهي deuxième la couleur راهي بزاف اللي راهم يدومونديو في ال rose bonbon هذا وفي l'orange، و surtout ثاني ال vert l'orange ال rose ها اللي لبسيتو بزاف هايل، même في la marque برادا بزاف روعه. شوفوا في l'orange في ال vert كاين هذا ثاني عفسه خفيفة كيما هذا الموديل. عندي واحد السروال يخرج معاه يسخف، modèle simple باهي، حاجة خفيفة. كاين تحبوا في الجين تحبوا في تاع الكتان ثاني راهم كاينين، كل عفسه séparée، سروال وحده والتريكو وحده ويسقى مقل من l'ensemble. L'orange هذاك 210. Les prix كاين اللي على بالي بهم كاين اللي ما على باليش بهم، دزولو في la page برك، ديروا capture على الحاجة اللي راكم تحوسوا عليها دوك يريبوندي لكم، parce que ما على باليش ب les prix، والله ما على بالي، راني même السلعة اللي راه حاطها الكل راهي جديدة. اللي حابة ت confirmer على la taille ولا ت confirmer على ال prix تاع حاجة ولا الموديل، دزلو في la page برك، بعد غير دير capture برك، دوك ي répondi و لها. لي براس تفضلي. نعم اختي، شوف موديلات بزاف مليح. كاين ثاني واحد الموديل عجبني انا بزاف، كي يتلبس يجي هايل، يتربط à côté. شوفوا واش باهي ال pull تاعو، البونطالون تاعو في الكتان خفيف بارد يسخف. هذو يتلبسوا مع claquettes، يتلبسوا مع سبيدري، مع صندالة، هايلين. les couleurs تاعو ثاني بزاف باهيين، الغوج وفيه ال bleu، فيه ال vert. كاين ثاني هذا الموديل او منه حبات، فيه الكبير وفيه الصغير. موديل حطه، يعني الله يبارك. السلعة اللي دخلت هذه خضراء وكل خفيفه، فيهم des tailles، فيهم ثاني les couleurs لباسين. شوف كاين هذا ثاني، هذا فيه صغير 6. هذا اللي كنت نعطيكم فيه l'orange ملبوس في المانكا، فيه صغير والكبير. صغير يلبس من 6 حتى لل 9، والكبير تاعو من 10 حتى لل 13. دوك نعطيهم لكم. شوف les pantalons كيف كيف. شوف موديلات الله يبارك هايلين، même les couleurs تاعهم بزاف ملاح. les pyjamas ثاني تاع البنات متوفرين ثاني من عام وطلع حتى 15 16. شوف اليوم راني درت لكم هذا ال live برك خفيف برك، parce que ولا غير كاين شوية غاشي، حبينا نديرو لكم هذا ال live برك وطولنا عليكم ما درنا لكمش. قلنا تشوفوا l'arrivage واش راه محطوط. على بالي كنتو شوية مع الاختبارات ومنها مازلتو هارجين، هكذا تقدروا تشوفوا à l'aise. و même السلعة اللي راهي لهنا راهي السلعة ما كاينش بزاف بزاف، يعني هذا هو l'arrivage تاع العيد. يعني واحدة ما تقول بلي كاين arrivage اخر ولا، هذه هي السلعة اللي راهي تدور partout. حاجة مليحه، واش يتفرق غير في ال qualité. على بالكم نخدموا qualité مليح وحاجه مليحه. شوفوا هذا، شوف اللي تحوسيني على les robes، les robes ثاني متوفرين عندي في الموديل هذا. كاين هذا l'arrivage عنده يومين من اللي تحط، عنده يومين. السلعة هذه اكل جديدة وكل تالي. شوفوا هذه في لبسها كيما الموديل اللي كنت نعطيكم فيه. نشتا شوف كاين هذا ثاني، راهم يحوسوا على الموديل تاع sac à dos ثاني، فيه les tailles وفيه les couleurs ثاني 3 pièces، موديل خفيف هذا تاع خارجه. كاين بزاف تقول بيجاما، هذا ماهوش بيجاما. les ensembles راني نعطيكم فيهم هذو اكل راهم تاع خارجه. وشني سنا جات la mode تاع les couleurs هكذا بزاف، هذا ما كاين. شوف اللي ثاني حوسوا على سراول وحدهم تاع الكتان، كش ما عندها شوميزي، كاين اللي عندها شوميز عندها سيكم لقيت معاهم des pantalons فيهم les couleurs وفيهم les tailles. ال prix تاعهم ثاني مليح، حاجة مليحة وما يشربوش. شوف كاين هذا ثاني style، هذا style sport. اللي حابين ثاني هذو style يلبسوهم مع عفسه خفيفة تاع style sport، ماهيش à fleurs، جاية في ال simple. كاين في style هذا ثاني، هذا الموديل هذا وين حطوه بزاف هايل، في la couleur هذه. شوفوا ال blanc، شوفوا ال rose bonbon، l'orange. الاعمار ثاني متوفرين، فيها صغيرة وفيها الكبيرة. شوفوا فيها ال blanc، موديل هايل. الثاني قشه دراري ثاني متوفر. les pantacourts كاينين فيهم les tailles، كاين les modèles، كاين les couleurs. الموديل اللي يعجبكم كاين في ال simple، كاين في ال chargé، كاين في الخفيف. الموديلات كامل والاعمار كامل، même les couleurs ثاني متوفرين. les pantacourts كاين من 6 mois، من 6 شهور وطلع. اسمي اعطيه القطعة تاعي والقطعه. ثاني اللي حابين ثاني على les ensembles خفاف عفسه خفيفة، كاين ثاني هذا style ثاني بزاف مليح. اللي حابة t'éviter شوية الجين، كاينين هذو في ال coton. الاعمار ثاني كامل متوفرين، فيهم من 6 شهور وطلع. مشني الموديل برك تلقاوها مبدل، mais le même style. شوف شوفوا هذا ثاني دخل جديد الارماس، هذا ثاني بزاف مليح. شوف هذا tenue complet. كاين هذا ثاني الارماني، هذا ثاني موديل جديد دخل جديد ثاني بزاف مليح. شوف pantacourt مع سموت، اعمار ثاني كامل متوفرين و les couleurs ثاني فيه. كاين هذا ثاني، شوف ال tissu تاعهم ثاني من المليح، ما يدير لا خمله لا حبه رقيقه. نعم شوف كاين ثاني في الموديل هذا ثاني تاع ديور، هذا ثاني موديل دخل جديد، هذا وين تحط فيه les tailles، فيه les couleurs، فيه صغير وفيه الكبير تاعو، فيه trois couleurs، فيه ال blanc، فيه ال vert وفيه l'orange. كاين ثاني في الارماني، هذا ثاني فيه ال blanc، فيه noir وفيه وين ال blanc؟ l'orange. هذيك تاع العام. ثاني اللي حابة ثاني تركاوات وحدهم ثاني راهم كاينين، تركاوات ثاني وحدهم ثاني، اشكال وانواع ثاني، صغار وكبار، les couleurs كامل و les tailles كامل، فيهم من 6 شهور وطلع. تحبوا بال col، تحبي sans col، les modèles كامل متوفرين. كما زيد ذكركم، المحل متواجد في سطيف طنجة، route سيلاك، بازار نجم مود. المحل يفتح من 8:30 تاع الصباح حتى ل 8 تاع الليل. خدمة التوصيل متوفرة في 58 ولاية. اللي حابة يعني ت confirmer، دير commande ولا ما لها غير ت confirmer برك على la taille وعلى la couleur وعلى الموديل، نبعثوه لها. عندنا bureau spécial نخدمو معاه، تلحق على باب الدار ولا ت récupérer ها من واسمو من البيرو. ان شاء الله دوك نزرب نعقب لكم هكذا خفيف، تشوفوا برك les modèles تاع الدراري، parce que كاين شوية غاشي، ما نقدرش نقول تصور، تخافوا نحكموا صار رجاله. ولا هام les modèles هذو اللي منا كل جدد، عندك غير هذوك برك نقصنا فيهم ال prix. هذو الثلاث الموديلات الاولين هذو تبع عام الاول برك نقصنا فيهم، شنو نفس style اللي تخلصنا. شوف شوفوا الارماني في الخفيف تاع الولاد تهبل، فيها ال vert وال blanc و noir. كاين ثاني هذا الموديل ثاني بزاف مليح، جايين simple وخفيف، حاجة خفيفه. فيهم les tailles ثاني من 2 حتى لل 7. شنو لباسين. ثاني تركوات وحدهم ثاني سولات هارهم كاينين من عام وطلع حتى لل5. les couleurs ثاني فيهم les tailles. شوف partagez معنا ال live برك. مرحبا بكم ثاني عنا. السلعة هذه راني نعطيكم في هذه اكل جديده، والسلعه هذه السلعة المليحه، ما كاينش arrivage واحد اخر والله كش ما نزيدو ندخلو هكذا حبيت خفيف والله كيما نقولو نكملو les tailles، mais باه يكون كاين موديلات اخرين ما كانش. هذه هي السلعة اكل، وهذوما les modèles اكل، وهذه اكل nouvelle collection. هذه ولا غير قالك عندها 2 jours برك منين طرحت موديلات جدد كيما هذو. هذا وين حط، هذا وين شوفوا هذا واش مليح، simple ومليح وخفيف، حاجة خفيفة ماشي شرط الجين. كاينين ما يحبش الجين، كاينين هذو في ال coton حاجة ملاح. شوفوا هذه شوفوا هذا ثاني الارماس، هذا فيه الكبير وفيه الصغير، les tailles متوفرين و les couleurs ثاني. هذا وين تعلق برك. شوف هادو ثاني des ensembles تاع خرجه، هادو ماهمش des pyjamas. كاين بزاف تكلفوا فيهم نقول بيجاما حتى صلحوا. كاين اللي تحب ديرها ensemble تاع خرجه ولا تندير بيجاما، mais هي l'origine تاع خرجه ماهيش ensemble. حاجة دوامي تاع صيف، فيها les tailles وفيها les couleurs. مرحبا بكم في البازار نجم مود، سطيف طنجة route سيلاك. محل يفتح من 8:30 تاع الصباح حتى ل 8 تاع الليل. خدمة التوصيل ثاني متوفرة 58 ولاية. اللي حابة ت confirmer على prix تاع حاجة، اي ensemble لا روبه ولا اي موديل، ما عليها دير غير capture باك وتبعث له في la page دوك ي répondre لها. partagez معايا live. مرحبا بكم خاطر اخرى.